Kiraat Imam Abu Ahmad Basri beriwayat Sayyidina Susi. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma tilka biyaminika ya Musa. Qala hiya 'asay أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى قال ألقها يا موسى فألقاها فإذا هي حية تسعى قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى واضم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى اذهب إلى فرعون إنه طغى قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا صدق الله الرحمن الذي علمنا القرآن العظيم.